غنمشي للعمود الثاني بالمنزلقه حتى العمود الثالث بحال هكا. غنشتغل 3 ديال السلاسل كيعوضوا عمود. هاد العمود الثالث في نفسه غنشتغل العمود الثاني. من بعد نجي لهنا الوسط فين اشتغلت 2 ديال السلاسل غنشتغل 4 ديال عفوا في البدايه غنشتغل 2 الاعمده، نشتغل 2 ديال السلاسل ونرجع لنفس البلاصه 2 اعمده. في المجموع غيكون عندي 4 الاعمده هنا في الوسط، كتفرقهم 2 ديال السلاسل. وغنجي لهاد العمود الثالث من هاد الجهه هادي كما كتلاحظوا. انا اشتغلت في البدايه في العمود الثالث 2 اعمده، من بعد هاد البلاصه هادي اللي اشتغلت فيها 2 السلاسل اشتغلت 2 اعمده في البدايه 2 السلاسل 2 اعمده، من بعد غنشتغل هنا 2 اعمده بحال هكا. وغنجي هاد البلاصه هادي نمشي حتى العمود الثالث وغنشتغل عمود، صافي غنشتغل العمود الثاني في نفس البلاصه. وهنايا كما كتلاحظوا انا ما اشتغلتش هنايا السلاسل. من بعد غنجي لهاد 2 ديال السلاسل ونشتغل 2 اعمده في البدايه، من بعد نشتغل 2 ديال السلاسل ونرجع نشتغل 2 ديال الاعمده. وغنجي لهاد العمود هذا نشتغل 2 اعمده. وهنا في الاخير غادي نسد السطر بالمنزلقه. انايا غادي نمشي لهادوك 3 ديال السلاسل اللي كيعوضوا عمود ونشتغل بالمنزلقه كما كتلاحظوا. هذا هو السطر الثالث. دابا غنشتغل السطر الرابع. غادي نمشي كما كتلاحظوا غنمشي للعمود الثاني المنزلقه والعمود الثالث. وهنا في العمود الثالث غنرتفع 3 السلاسل اللي كيعوضوا عمود، ومن بعد نشتغل عمود فوق عمود الرابع، نشتغل العمود الثاني بحال هكا. العمود الرابع كما قلت لكم غنشتغل عليه 2 اعمده صافي. وهنا في الوسط غنشتغل 2 اعمده، ومن بعد غنشتغل 2 ديال السلاسل
وفي نفس المكان غنشتغل 2 أعمدة. دابا غنتقل للعمود، غادي نشتغل عليه 2 أعمدة. ومن بعد غنشتغل على العمود الثالث قبل الأخير، عمود. دابا غنتقل مباشرة للعمود الثالث، غنشتغل عليه عمود، ومن بعد غنشتغل على العمود الرابع 2 أعمدة. وهنايا فين اشتغلت 2 ديال السلاسل غنشتغل في البداية 2 أعمدة، ومن بعد غنشتغل 2 ديال السلاسل، وفي نفس المكان غنشتغل 2 أعمدة. ودابا غادي نشتغل 2 أعمدة فوق هاد العمود، ومن بعد نشتغل عمود واحد فوق عمود. صافي نبقى كمالة بنفس الطريقة. وهنا في الأخير غادي نسد السطر بالمنزلقة. ودابا هنايا غادي ننتقل للعمود الثاني وغرزة المنزلقة والعمود الثالث. وهنا في العمود الثالث غنرتفع 3 ديال السلاسل، ومن بعد غنشتغل في العمود الرابع عمود، والعمود الخامس غنشتغل عليه 2 أعمدة. وغنتقل لهادوك 2 السلاسل، غادي نشتغل عليهم في البداية 2 أعمدة، ومن بعد غنشتغل 2 ديال السلاسل، وفي نفس المكان غنشتغل 2 أعمدة. ومن بعد غادي نجي لهاد العمود هذا غنشتغل عليه 2 أعمدة، وغنشتغل فوق هاد العمود هذا عمود واحد. وفي الاخير غنشتغل فوق هاد العمود عمود، وغنخلي 2 أعمدة ما غنشتغلش عليهم كما في البداية. وغننتقل مباشرة للعمود الثالث بحال هكا، والعمود الرابع نشتغل عليه عمود،
والعمود الخامس غنشتغل عليه 2 أعمدة، وغنمشي لهاد 2 السلاسل غنشتغل عليهم 2 أعمدة في البداية، من بعد غنشتغل 2 السلاسل، وفي نفس المكان غنشتغل 2 أعمدة، وننتقل لعمود آخر مباشرة غنشتغل عليه 2 أعمدة، صافي ونشتغل عمود فوق عمود، وهاد العمود هذا تا هو غنشتغل عليه عمود، ونخلي 2 أعمدة منشتغلش عليهم، بحال هكا كيجي. صافي نبقاو مستمرة بنفس الطريقة كما وريت لكم حتى نسالي السطر. وفي الأخير غادي نسد المنزلقة، دابا غادي نشتغل مباشرة 6 السلاسل، وغنمشي هادوك 2 السلاسل اللي اشتغلت في الوسط، غنشتغل العمود الأول، من بعد نشتغل العمود الثاني، من بعد نشتغل 5 السلاسل، ونشتغل في نفس المكان 2 أعمدة، العمود الأول والعمود الثاني. صافي من بعد نشتغل 3 السلاسل، ونمشي للعمود الأول، نشتغل عمود، من بعد نشتغل 3 السلاسل، مباشرة نمشي لهادوك 2 السلاسل ونشتغل 2 أعمدة، من بعد 5 السلاسل، في نفس المكان غنشتغل 2 أعمدة، من بعد نشتغل 3 السلاسل، ونمشي مباشرة للعمود الأول ونشتغل عمود. صافي نبقى مستمرة بنفس الطريقة حتى نسالي السطر.
صافي هنايا من بعد ما ساليت هاد السطر هذا بحال هكا كيجي. في الاخير غنشتغل 3 ديال السلاسل، وهنايا كما قلت لكم في البدايه انا اشتغلت 6 ديال السلاسل. غنحسب 3 ديال السلاسل كيعوضوا عمود، ونشتغل بالمنزلقه بحال هكا. دابا هنايا غادي نقطع الخيط باش نشتغل السطر الاخير. دابا غادي نشتغل السطر الاخير. انا هنايا خديت لون اخر غير باش نكسر هذا اللون الابيض. نتوما بغيتو تخدموا بلون واحد، بغيتو تخدموا بجوج الالوان اللي بغيتو. انا هنا ديت من هاد الاعمده هادو، هاد الجوج ديت من العمود الاول، من بعد غندوز للعمود الثاني ونشتغل هاد العمود الثاني 4 ديال السلاسل بحال هكا، ونرجع للسلسله الاولى ونسد. كيجيني بهذا الشكل هذا. من بعد غنشتغل غرزة الحشو، جوج غرز حشو، من بعد نشتغل 4 ديال السلاسل ونرجع للسلسله الاولى صافي ونسد. كتكون عندنا بحال عقده بحال هكا، من بعد جوج غرز الحشو، ومن بعد 4 ديال السلاسل. نرجع للسلسله الاولى بحال هكا ونسد. صافي جوج غرز الحشو، صافي. وغنجي لهنايا لهاد جوج اعمده نشتغل فيهم غرز الحشو هكا. من بعد نشتغل 5 ديال السلاسل، وغنجي لهنا لهاد العمود، غنخلي هاد العمود هذا ونجي لهاد العمود هذا صافي، ونشتغل غرزة الحشو بحال هكا. من بعد غندوز للعمود الثاني نشتغل 4 ديال السلاسل ونرجع السلسله الاولى ونسد بحال هكا. من بعد نشتغل جوج غرز الحشو صافي، ومن بعد نشتغل 4 ديال السلاسل
ونرجع للسلسله الاولى هكا ونسد، ومن بعد جوج غرز الحشو صافي. ومن بعد نشتغل 4 ديال السلاسل ونرجع للسلسله الاولى، من بعد جوج غرز الحشو صافي. ونجي لهاد الاعمده هادو نشتغل عليهم غرزه الحشو بحال هكا. هنا تيجيوني هاد العقيدات هادو اللي على شكل عقيدات، كيجيوني هنا 3 كما كتلاحظوا بحال هكا. ونبقى كماله بنفس الطريقه، غنشتغل هنا 5 ديال السلاسل ونجي لهاد الاعمده ونشتغل في البدايه غرزه الحشو صافي. هنايا في الاخير نشتغل كما كتلاحظوا، نشتغل 5 ديال السلاسل صافي. ونجي هنا ونسد بالمنزلقه بحال هكا، نقطع الخيط صافي. هنايا كما كتلاحظوا انا ساليت هاد المرحله هادي. دابا غندوز للمرحله الثانيه. المرحله الثانيه غادي ندير الطبقه الثانيه، غتجي فوق هادي، غادي تحسبوا عدد الاسطر، غتحسبوا من هنا، حسبوا 1 2 3 4 5 6 7 8. الثامن هو اللي غنشتغل عليه. نجي لهنا وغنشتغل كما قلت لكم السطر الثامن هنا. غنجي لهنا كما قلت لكم، غنجي للعمود هنايا عمود، وغنشتغل 3 ديال السلاسل بحال هكا.
كما خدمت هنا في البدايه، خدمت هنا 3 ديال السلاسل، ومن بعد جيت لهنايا خليت مربع، جيت المربع الثاني وخدمت 5 د الاعمده. بنفس الطريقه غنشتغل. صافي كما كتلاحظوا هذا هو العمود. غنخلي هذا العمود هذا ونجي لهذا العمود الثاني ونشتغل 5 ديال الاعمده. من بعد غنشتغل 3 ديال السلاسل. صافي هنا غنخلي هذا العمود هذا ونجي لهذا العمود الثاني وغنشتغل عليه. بهذه الطريقه هذه. من بعد غنشتغل 3 ديال السلاسل. غنخلي هذا المربع ونجي المربع الثاني ونشتغل 5 د الاعمده. ونشتغل من بعد 3 ديال السلاسل. وهنا كما قلت لكم في البدايه غنخلي هذا العمود ونجي لهذا العمود الثاني واللي غنشتغل عليه. من بعد 3 ديال السلاسل، نخلي مربع ونجي المربع الثاني نشتغل 5 ديال الاعمده. بحال هكا. بهذه الطريقه كيجي. هانتوما كما قلت لكم تيجي فوق هذا. هانتوما هنا فين اشتغلت 5 ديال الاعمده بحال هكا. غنبقى كماله بنفس الطريقه حتى نسالي السطر ونكمل الزواقه كما خدمت هنايا. غنخدم هنايا ونرجع لكم. هنايا من بعد ما ساليت هاد الطبقه الثانيه كما كتلاحظوا. هنا بغيت نشير لواحد النقطه. بغيت نقول لكم بان هنايا كما كتلاحظوا هنا هاد الزواقه هذه جبت فوقها خدمت هاد الزواقه. يعني المربعات نفسهم اللي اشتغلت عليهم هنايا كما كتلاحظوا. جيت لهنا واشتغلت نفس الزواقه اللي اشتغلتها هنايا اشتغلتها هنايا باش كتجي فوقها بحال هكا. دابا غندوز للطبقه الثالثه اللي غادي نشتغل. غنشتغل على هذا السطر هذا هنايا. ناخذ الخيط غنجي البنات لهذا العمود هذا وغنشتغل عليه كما اشتغلت هنا كما كتلاحظوا. نبقى غاديه مع هذا العمود هنايا. اشتغلت 3 ديال السلاسل. نشتغل 3 ديال السلاسل. صافي من بعد
كما كتلاحظوا هنا فين جات هذا المربع، هذا فين جا غندوز لهذا المربع الثاني وغنشتغل هنايا في هذه البلاصه هذه. غنشتغل 5 ديال اعمده نفس الطريقه اللي اشتغلت فيها في البدايه. هنا 5 كما قلت لكم. هانتوما كما كتلاحظوا هنايا اشتغلت هاد المربعات هادو. هنا فين اشتغلت هاد الزواقه هادي نفسها اشتغلتها هنا في نفس السطر. صافي من بعد غنشتغل 3 ديال السلاسل وغنجي غنخلي هاد هنا العمود اللي جا فوقه وغندوز لهاد العمود هذا ونشتغل عليه ومن بعد نشتغل 3 ديال السلاسل. وهنا كما كتلاحظوا غنخلي هذا المربع هذا ونجي لهذا المربع كنا غنشتغل هنا. من بعد نشتغل 3 ديال السلاسل غنخلي هاد العمود هذا ونجي لهاد العمود هذا ونشتغل عليه. صافي نخلي هذا المربع ونجي لهذا المربع هذا طريقه سهله. كيتبعوا معايا المراحل. صافي غنبقى مستمره البنات كما شرحت لكم في البدايه. غنبقى مستمره حتى نسالي هذا السطر هذا الاول وغنرجع لكم باش نشرح لكم كيفاش غنشتغلوا هنايا في البلاصه هذه. صافي هنا البنات كما كتلاحظوا هنايا انا ساليت هاد 5 ديال الاعمده. هنا فين ساليت صافي خليت هاد البلاصه هذه اللي خليت في البدايه هكا كتبقى محلوله. صافي ونجي نشتغل 3 ديال السلاسل صافي ونجي لهنايا ونسد في هاد البلاصه هذه. منين بديت غنسد بالمنزلقه صافي بحال هكا كيجي. صافي نبقى كمل البنات بنفس الطريقه غنكمل بهذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد غنكمل غنطلع حتى لهذا العمود هذا ونطلع بالمنزلقه
بهذا الشكل هذا صافي. ونشتغل 3 ديال السلاسل كيعوضوا عمود صافي. ونجي فوق هذا العمود الثاني نشتغل عمود، وفوق العمود الثالث عمود، ومن بعد غنشتغل 2 ديال السلاسل ونرجع للعمود الثالث نشتغل عليه عمود اخر بحال هكا صافي. نبقى كماله العمود الرابع فوق عمود، والعمود الخامس حتى هو كذلك بحال هكا. من بعد غنشتغل 2 ديال السلاسل وننتقل لهاد الجهه هادي فين كاينين 5 د الاعمده ونشتغل عمود فوق كل عمود حتى كنوصل للعمود الثالث. كنشتغل العمود الثالث من بعد كنشتغل 2 ديال السلاسل ونرجع للعمود الثالث نشتغل عليه عمود ثاني بهذا الشكل هذا صافي. نبقى كماله بحال هكا صافي. هنا البنات غنبقى كماله بنفس الطريقه اللي اشتغلت فيها في البدايه ونرجع لكم صافي. هنايا كما كتلاحظوا انا ساليت خدمت هاد الطبقه الثالثه كتجي بحال هكا، وبهكا كتجي النتيجه النهائيه ديال هاد الجبه هادي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. مع السلامه.